Audio Jungle. Audio Jungle. كيحاولوا حتى اللاعبين ديال الفريق المغربي التطواني انهم ما يخلوش يعني مساحات وتكون هناك رقابه على كل اللاعبين. اشرف بن شرقي في الجهة اليمنى، شنو يعمل عند عبد الناصر، رفع الكره داخل المعترك، محمد اولاد، هدف جميل للوداد، هدف جميل لفريق الوداد الرياضي البيضاوي بواسطة لاعب محمد يوسف اولاد، اللاعب اللي بدا كياخذ طريقه رفقه فريق الوداد وعلى مستوى الهجوم. هدف ولا اجمل ولا اروع بطريقة اكيد المقص، طريقه نصف هوائية كيتمكن من تسجيل الهدف. تابعوا من جديد، لاحظوا اشرف بن شرقي حضر الكره اللي عبد الناصر، ترفعات الكره بهذا الشكل، لاحظوا خدا الوقت ديالو كيلعب الكره بكره نصف هوائية، كيتمكن من توقيع الهدف الاول في شباك الحارس محمد اليوسفي. يمكن نعتبره من اجمل الاهداف اللي تسجلات بالدوري الاحترافي. محمد يوسف اولاد اللي تالق في المباراة السابقة امام فريق اولمبيك خريبكا واللي تمكن من تسجيل جوج ديال الاهداف. هذا من الانتدابات المهمة ديال فريق الوداد واللي بدا كياخذ الطريق ديالو، خصوصا مع يعني دخوله كرسمي لاعب سابق نذكر.